مساء الخير عليكم مشاهدينا ومرحبا بكم في حصتكم جاوب تربح. باش نهضر à l'aise كيما العادة، رانا في المركز التجاري اونو في باب الزوار ومع الممول تاعنا Aigle اللي راح هو رايح يربح شخصين اليوم. الفائزين رايحين يربحوا deux bons d'achat تاع 5000 دينار جزائري. تبعوني باش نشوفوا المتسابقين ونشوفوا الفائزين. مساء الخير. مساء النور. ça va لاباس؟ ça va الحمد لله. الحمد لله. سمحوا لي، راكم معنا في حصة جاوب تربح. تفضلي، راكم معنا في حصة جاوب تربح. سقسيكم سؤال وان شاء الله لا جاوبتوا الجواب صحيح تربحوا معنا un bon d'achat تاع 5000 دينار جزائري ان شاء الله، مهدى من طرف الممول تاعنا اللي هو Aigle. السؤال هو: ولاية جزائرية كانت تسمى قديما باورليونفيل، وشنو هي؟ انتوما من الجزائر؟ d'origine. منين انتوما؟ De Sétif. La petite خيار Kabylie, الناس. Gaza. شغل بني ورتيلان. أيوة. خيار الناس. الله يسلمك. والله بلاش ما والو. كيفاش اورليونفيل؟ باش ما من l'est ولا من l'ouest؟ ما نقدر هو يعس فيا دابا كون نخزر يفيق عليه. كاش indice؟ والو. كاش indice؟ كيفاش مشهورة؟ الله يخلوك تهضري. والو والو، حراسة مشددة. عندك idée؟ Bon, ما عندنا aucune idée. Mais faut pas dire un truc. Les deux réponses ولا une seule réponse؟ Une seule réponse. هيا عزها راي باش ما يقولوش بلي مسمومة. Ça dépend. On va dire وهران. خاطي. خاطئ. سمحوا لي. اسمع. الخير. Ça va؟ معليش نجي في الوسط. Ça va الحاج لاباس؟ Oui, tout va bien. الحمد لله الحمد لله. انتوما ça va؟ Ça va الحمد لله. راكم معنا في حصة جاوب تربح. سقسوكم une question، ان شاء الله تجاوبونا الجواب صحيح. La question هي، انا نبدا بك الحاج. نعم. ولاية بكري كانوا يعيطوا لها اورليونفيل، وشنو هي؟ اورليونفيل. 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 Sûr كان يعرفها ونساها الحاج. شلف. مبروك عليك. الله يبارك. مبروك عليك. مبروك عليك. على قلت لك نسقسيك انت parce que حسيت. مبروك عليك الحاج. الله يبارك فيك. اورليونفيل فيليبفيل c'est Non non، هذاك فيليبفيل c'est سكيكدا، خلينا tranquille. مليحة خلاص، انا تعلمت فيليبفيل نروح تاني. دابا ندير نقعدوا في لصنام شلف. قعدت في شلف اورليونفيل. مبروك عليك الله الحاج. يبارك فيك. نستقبلوا ممثل شركة Aigle اللي يمدلوا les bons d'achat للحاج. مبروك عليك الحاج. الله يبارك فيك. جينا ضيافة. خيار، مرحبا جاية بكم. مرحبا بكم خيار الناس، مرحبا الله بك في يسلمك، الله الجيريا يبارك الحاج. فيك، الله يبارك Alors هذا ال bon d'achat لا ما قدرتش تشري به في الجزائر، تقدر تشري به في بويره قريبه لكم. Oui. بويره كاين مركز تجاري اونو تشري به واش Oui, تحبي. c'est ça. D'accord. D'accord. مبروك عليك. الله يبارك فيكم. مبروك عليك و ça fait Merci bien. plaisir كي جيت معنا وكي شاركت معنا. انا أنا؟ نحب هكا كي نسقسي ويجاوبوني تمتم. Ah bah oui. انا شوف واش من عام زايد، معليش تقول لي؟ زايد 5 11 48. شوف اللي زايدين قبل الاستقلال كاع على بالي بلي كي نسقسيهم يجاوبوا، surtout Ah oui. هذه صح ولا لا؟ لا Ah oui. حنا تاع مور الاستقلال سقسي على الفيسبوك على الكمبيوتر كاش حاجة، بصح حفايس كيما هادو ما نعرفوش. بركة فيكم ان شاء الله، ربي الله يخليكم يبارك فيك. لينا. Je vous remercie infiniment. ربي يطول عمرك. الله ينورك. حمدي في ربي وليم. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله. واش قال بغى ربي يعطيك ما قلبك. تمناي، ربي نعم. يطول عمرك. إن شاء تفهمت الله. انا. ربي يعيشك الحاج. هذا كان اول فائز معنا في حصة اليوم. استناوني باش نشوفوا الفائز ولا الفائزة تالي. بقاو على خير. شو هذه الطوبه هذه واسمك؟ ملك. مالك يا عمري، شحال نحب اسم مالك. هادو هما خواتاتك؟ خواتاتك هادو. مساء الخير. مساء الخير. Ça va لاباس؟ لاباس الحمد لله. الحمد لله. راكم معنا في حصة جاوب تربح. جيت انا وملك اليوم باش نسقسوكم سؤال. ملك انت معايا ولا معاهم؟ هو معاك. معايا. يا بدلتيني تمثال. هيا مالا انا وملك هنا نسقسوهم. هيا شوف، شدي شوفي شدي لها الميكرو انا نسقسيها ياك. جزر ساندويتش في المحيط الهادي، دركا واسمهم. المحيط الهادي. Oui. دركا كيفاش هم يعيطوا لهم؟ كناري. لا لا. علاش؟ قولي لها جواب خطا. خطأ. La prochaine fois مالا يا bye bye. Alors في المحيط الهادي كان كاين جزر بكري واسمهم جزر ساندويتش. دركا واش ولا اسمهم؟ محيط الهادي. في المحيط الهادي دركا واش ولا اسمهم؟ ما aucune idée. والو. والو. محيط الهادي، Pacifique، بيرل هاربر. اسمح لي، يعطيك الصحة، ربي يشدهم لك. Bisous bisous bisous. مساء الخير، ça va؟ لاباس؟ الحمد لله. راك تفضلي مدام معايا، راكم معنا في حصة جاوب تربح جوز في شروق تي في. هذه انا متفاهمين عليها. ان شاء الله. السؤال هو كاين جزر في المحيط الهادي بكري كانوا اسمهم جزر ساندويتش، دركا واش ولا اسمهم؟ قلت اختي. المحيط الهادي بكري كانوا جزر ساندويتش. شكيت تما اللي اخترعوا الساندويتش، ما نعرف. دوك يدير لنا عمران سؤال. ما ساندويتش. عمران، دير لنا سؤال اللي اخترعوا فيه الساندويتش ولا- خاطيني الجغرافيا. معليش معليش. كي نقول لك قولي لي انت معروفين. المحيط الهادي. اه. جهة الامريكا كذا ما نعرف غير واسمها، ربي رحت هاواي. هاواي، اي. ما تقولي ليش. ولا غير الهاواي خطرة زهر. شوف كاين مثل قال لك يا زهر اعطيني وفي البحر رميني. ما كي يمد لك تنسخريش. زهرك ما عندك ما دير. مبروك عليك. الله يسلمك. تفضل خويا، يتفضل ممثل شركة اجل باش يمد لك le bon d'achat ديالك. تفضلي مدام. وليدك يا اخي؟ Oui وليدي. شغل انت ربحتي، يعطيك الصحة. الله يسلمك، ميرسي. هذا تقدر تشري به واش حبيت في مراكز تجارية اونو، كاين في باب زوار، في قريدي، في مستغانم، في عين دفله، وفي بويره. يعطيكم الصحة. بلا مزيان. نتمنى لها تكون عندها نجاح على كامل تراب الوطن إن شاء الله. ربي يعيشك، ربي يعيشك، وان شاء الله تروح لهاواي. إن شاء الله. ان شاء الله. لازم يقرا مليح. Ah oui. Sinon ما يروحش لهاواي. اه لازم تقرا مليح باش تروح لهاواي. ربي يشدهولك مدام. يسلمك، ميرسي. مشاهدينا، هذا كان اخر فائز في حصة اليوم. استنوني في العدد الجاي. En attendant، انتم تقدروا تعاودوا تشوفوا هذه الحصة والحصص اللي فاتوا في صفحة تاعنا تاع الفيسبوك اللي هي جاوب تربح ولا على اليوتيوب. ما زلنا في المركز التجاري باب الزوار وما زلنا مع الممول تاعنا اجل. بصح انا راني رايحة ونولي غدوه ان شاء الله. Bye bye.